Coucou les filles، j'espère que راكم لاباس. انا الحمد لله، جيتكم la nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم راني رايحة la plage مرجان اللي جاي في العيون. قبل ما نبدا la vidéo، ما تنساوش ديروا لي abonner وال j'aime تاعكم و commentaire، وهيا معايا في الفيديو. ولهنايا وصلنا، هذه هي الدخلة تاعه. هنايا كي دخلنا لقينا زادو فيه les toboggans، les piscines. العام اللي فات ما كانوش فيه، mais رحنا ما لقيناهمش. Bon، لهنايا كما تشوفوا parking، كاين ديار اللي يكروهم. ولهنايا هكا قاعدة زعما يقعدوا هكا les familles، بزاف شابه. ولا هنايا كاين كافيتيريا و pizzeria قبل ما تولي la plage. هنايا البحر كان مهلك، بصح كان بزاف شباب، وتاني ما كانش كاين الغاشي بزاف. لهنايا نخليكم على فيديو تشوفوا المرجان كيفاش داير. حنا كيف وصلنا كانت 9 تما تاع الصباح، حطينا شربنا قهوة. وهنايا قصة الفطور، حطينا فطرنا، كنا جبنا معنا من الدار les chaussons، les mini pizzas و la salade تاع les pâtes و pâté و fromage. ولا هنايا العشية كانت كلشي تصولي، كانت بزاف شابه، المنظر بزاف شباب. وهنايا كما راكم تشوفوا طلعت كافيتيريا، شريت شوية صوالح. ولا هنايا حطينا قهوة العشية مع كلشي تصولي، كان منظر بزاف شباب. ولا هنايا في المرجان كاين كاع تحتاجي، pizzeria، كافيتيريا، les douches من تي خارجه، كلشي كاين. ولهنايا كنا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش abonner و like للفيديو. و bye bye في فيديو اخر ان شاء الله.